وشكرا على التشجيع وشكرا على الملاحظات اللي تكون في المستوى دايما. اليوم حبيت نعمل معكم اللازان اللي بالفعل حاجة اللي سهلة، واليوم نعملوها بطريقة بالفعل ما كتطلب منناش الوقت. غادي نبداو دابا اول حاجه غادي نبدا باللاصوص اللي غادي تكون بالكفته. غادي نحتاجو هنايا لانه ديجا ما غاديش بالنسبه للازان ما غاديش ناخذ دوك لي بلاك ديالها، ما غنعملوهمش ديجا، ما غاديش نسلقوهم والو، ديريكتومون غنديروهم في الفوغ. هذاك الشيء باش بالنسبه للاصوص خصو تكون عندنا كميه وافره ديال اللاصوص. هنايا كما كتشوفوا معايا انا خديت لا طوماط، هي لاصوص ها هو كما كتشوفوا اللي طحنتها في المولينكس، يعني في الميكسر، وعملتها تقريبا كميه ديال نص كيلو، واللي كضيفت له كاس الماء صغير، هو هذا الكميه اللي كتعطانا. هنايا عندي نص كيلو ديال الكفته او اللحمه مفرومه. هنايا عندي جوج بصلات مويه، ولا تكون عندي بصله واحده كبيره كافيه. هنايا هاد الفصوص ديال الثوم كما كتشوفوا معايا. هنايا غادي نحتاج معلقه كبيره ديال صوص طوماط، وهنايا هي البهارات او التوابل اللي غادي نحطها، اللي هي عباره عن فلفل احمر، فلفل اسود يعني هو الابزار، الملحه، الابزار اللي كيكون مطحون كيكون حبوب وكيتحط. هذه المكونات لاصوص. غنبداو بلاصوص هو الاولاني، ومن بعد عاد نعملوا لاصوص بشاميل. غادي نبداو مرحله بمرحله باش ما يكونش خلط في المقادير ولا شي حاجه. دابا غادي نمروا. اول حاجه غادي نعملوها هي غادي نقليو البصله مع الثومه. هنا كما كتشوفوا خديت البصله ديالي قطعتها بهذه الطريقه هذه. الثومه ديجا حكيتها، وغادي نخليها حتى تدبل معايا، وعاد من بعد غادي نزيد لها الزيت. بالنسبه للزيت كيبقى اختياري على حسب اللي كيبغي يعمل زيت الذره ولا زيت النبته، ولا اللي كيعمل زيت الزيتون. نخليوها حتى تبدا تدبل شي شويه، وعاد نضيفو لها شويه الزيت. هنايا كما كتشوفوا معايا البصله كيفاش تغير اللون ديالها شويه. غادي نضيف شويه ديال زيت الزيت، غادي نضيف مع الخضار، نخليها المكونات ديالي. نخليها تكمل السوا ديالها، وعاد من بعد غادي نضيف لها الكفته ولا اللحمه المفرومه. هنا كما كتشوفوا معايا البصله تقلات مزيان، تحمرات وخدات هذيك لا كولور. غادي نضيف لها هنايا الكفته ديالي اللي كنا كميه كبيره، وغنبدا نحركها باش ما تبقاليش كولير ولا متبقاش طرف واحد، غتجي تبدا تفتح ليا كلها. والبصله فاش كتحمر بحال هكذا مع الثومه كتعطي واحد البنه فريمون كتكون اكسبسيونيل. هذاك الشيء باش مزيان الواحد يقلي البصله مزيان باش ما تبقاش كتجي بنينه بزاف. هنايا غادي نخلي حتى تبدا تحمر ليا الكفته، وعاد ديك الساعه غادي نضيف لها لاصوص طوماط اللي وجدت، او ديك المطيشه اللي طحنت ديجا في الميكسر. نخليها على هكذا، خليها تشحر مزيان مع البصله هذه، وعاد نضيف لها لا طوماط كما قلت لكم. هنا من بعد ما خليت الكفته ديالي كتشحر مع البصله والثومه، هنايا غادي نبدا نوجد الصوص بشاميل. هنايا خديت جوج معالق كبار ديال الزيت اللي غنضيف لهم جوج معالق ديال الطحين.
هنايا غادي نحتاجو 1 لتر ديال لتر الا ربع حليب، لتر الا ربع. غنضيفو لهداك الطحين كما شفتوا معايا والسكر، وغادي نخليوه حتى يتمازجوا مزيان وما يبقاوش هاد الكويرات كما كنشوفوا ديال الطحين. هذه اللي باش تكون لنا لاصوص ديال البشاميل. ما ركزتش عليها بزاف لانه باينه عندي بزاف ديال لي فيديو اللي كنت اشتغلت بها ووريت لكم الطريقه المضبوطه. دابا يعني للتذكير وصافي. هذه كتبقى لحد ما كتذوب لينا هاد الزبده مع الدقيق الابيض او الفورس اللي عملنا. كنستمروا في الخلط، وخصو يكون ديما يكون العافيه تكون قليله، يعني النار تكون واطيه لحد ما كيولي عندنا خليط متجانس وخليط ثقيل ما يكونش يعني خفيف. شوفوا معايا الكفته طابت مزيان، غادي نضيفوا لها التوابل اللي وريتكم، تتمزج مزيان مع هذا الخليط، ومن بعد غادي ندير لها لاصوص الطوماط ديالنا اللي شفنا. اهم حاجه انها ما تبقاش يعني كما قلت لكم الكفته كتولي بحال هكذا، تكون مفرده مزيان. وغادي نضيف لها هنايا لاصوص ديال وجدنا. كما قلت لكم خصها تكون كميه يعني وافره باش هذيك اللازان طيب لينا، لانه ديجا ما غاديش نسلقوها ما والو، غنديروها ديريكتومون في الفوغ. خصها تكون لازان تكون ديجا هاد لاصوص ديال الطوماط كثيره باش ترتاهي على خاطرها. هنايا كما كتشوفوا معايا الصوص بشاميل صافي وجدات كيفاش عقدات كيفاش كتولي هكذا. غادي نضيف لها دابا شويه ديال الفلفل الاسود او الابزار، كميه ديال راس ديال المعلقه او نص معلقه صغيره. غادي نضيف لها هنا غنضيف نص معلقه ديال الملحه، وما نساوش الكوزه او جوز الطيب. ها هي هادي. هنا المكونات كلها تخلط مع بعضياتها، كتكون باش ديك الجوز الطيب هي اللي كتخلي لها واحد المذاق اللي كتعرفوا فريمون رائع، كدا واحد البنه زوينه. صافي بحال هكذا كيولي عندي الخليط ديالي جاهز ديال لاصوص بشاميل عاقده مزيان. صافي دابا واجده، غادي نضيف عليها وغنمر نشوف لاصوص ديالي ديال صوص طوماط افيك صوص طوماط افيك مع الكفته واش وجد ولا مازال. هنا كما كتشوفوا معايا لاصوص ديالي قربت توجد. غادي نضيف لها هادوك 2 معالق ديال لا طوماط كونسونطري. هنايا شويه ديال القزبر والدبوس، وغادي نخليها واحد 5 دقائق تكمل باش كتخلي حتى لاصوص ديك لاصوص طوماط هي اللي كتخلي ليا لاصوص كتولي ليا عقده، ما كتبقاش جاريه بحال هكذا، كتعطي لها بلوس، كتزيد لها لا كولور باش كتجينا داك الروج. اهم حاجه هي انها لاصوص ديالي خصها تكون عاقده. نخليوها كما قلت لكم نزيدوا لها واحد 5 دقائق هي كتشحر مزيان، ومن بعد غيكون عندي المكونات ديال لازان ديجا واجده، وغادي نمروا ديك الساعه باش نوجدوا لازان ديالنا نحطوها في الفوغ. هكذا لاصوص ديالي صافي واجده كما كتشوفوها كي ولات لاصوص القوام ديالها كيكون بهذا الشكل هذا. دابا غنطفي عليها وغادي نمر نوجدوا اللازان ديالنا كما قلت لكم. هنايا باش غادي نبدا نوجد لو مول ديالي ولا الاناء اللي غنحط فيه اللازان. هنايا بالنسبه للفرomاج، هنا الفرomاج ديال موزاريلا غادي نحتاج 300 غرام.
اللي مقطع بهذا الشكل هذا. كيبقى على حسب، ممكن يعني تحكوه في الحكاكه ولا تخليوه بهذا الشكل هذا. غادي نحتاج هنايا شويه ديال القزبر ومعدنوس، هذا بس للتزيين في الاخر. هنايا شويه ديال الزعتر، وهنايا خديت كميه تقريبا ديال 50 غرام ديال سميتو ديال هاد الموتزاريلا، ودرتها بحال هكذا هي غادي نحتاجها في الاخر. هنايا بالنسبه للازان، هاد الباكيت هذه اللي خديت فيها كتحتوي على 500 غرام. دابا غادي نمر اللومول ديالي باش نوجدها. هيا غنبدا باول حاجه خصني ندير في اللومول، غندير شويه ديال لا طوماط. كنحاول ما ناخذش الجهه اللي فيها الكفته، كنحاول ناخذ لا طوماط مي واخا هكذاك غادي تاخذ الكفته مي سي با كراف. كان ممكن نوجدو طوماط يعني اون صوص اخرى، مي انا ما بغيتش باش ما نضيعش الوقت بزاف. كان ممكن نوجدو طوماط يعني بلا الكفته، تكون صوص وحده اخرى. هادي بس غنديروها لتحت. هنايا غنضيف واحد شويه بالنسبه لتحت على الطريقه هذه، نوزعها على الليمون. من بعد غادي ناخذ الاوراق ديال لازان، غنحطهم بهذه الطريقه هذه. فريمون عشاق ديال لي بات والماكرونيا وسباغيتي، فريمون غادي يعجبهم هاد الوصفه ديال اليوم. كما كتشوفوا كنعمل هكذا. اهم حاجه خصها تغطى مزيان، لانه ديجا ما خصها باش خصها لاصوص ديالها فينا خصها طيب. غنديروا لاصوص بشاميل، فريمون كتجي رائعه. غادي نضيف واحده اخرى، ما غنديرش دابا لو فرomage، غنضيف من بعد هاد لا دوزيام كوش عاد ندير الفرomage كما كتشوفوا معايا. هنايا غنضيف الفرomاج ديال الموتزاريلا او الجبنه الموتزاريلا بهذه الطريقه هذه. وشحال ما كيكون الفرomاج كتير كتجي فريمون زوينه بزاف هكذا. وغنستمر حتى كنكمل بهذا الشكل. غنكون كملنا اللازان ديالنا. غنضيف لها شويه من بعد ما درت هاد الفرomاج موتزاريلا كما كتشوفوا، غنضيف له
يعني كما قلت لكم شحال ما كيكون الفرماج زايد كيكون مزيان باش الاماكن اللي ما تغطاتش بالفرماج اللي كنت عملت شكل دوائر يكون ديجا مغطى. وغنضيف لها شويه ديال الزعتر من الفوق. هذا كيبقى فاكولتاتيف يعني اختياري الناس اللي كيحبوا الطعم ديال الزعتر. اللي ما كيبغيوش ما كاينلاش يعملوه. ومن بعد غنعملوها في الفوغ على درجه 220 درجه لانه هي كتطلب وقت. تاخذ تقريبا واحد ساعه الا ربع في الفوغ باش تطيب على خاطرها لانه ديجا لازال ما طيباش يعني دوك الرقائق ديال لي بات. حاجه اخرى من بعد خصنا نورمالمون قبل ما ندخلها للفوغ غادي نغطيها بالالومنيوم ومن بعد غادي ندخلها كما غادي تشوفوا معايا دابا. وبهذا الشكل هذا دابا لازم واجده غنحطوها في الفوغ كما قلت لكم. غادي نغطيوها بالبابي الومنيوم في الاول. هنا كما قلنا نحطوه في الفوغ على درجه 220 درجه ونخليوه من ساعه الا ربع حتى ساعه ويطيب على خاطرو. ومن بعد غادي نحيدو الالومنيوم ونحطوا له نعملو باش انا نورمالمون خصو يتحمر شويه لو فرماج اللي كيكون الفوق. هنايا كما كتشوفوا معايا هنايا اللازان ديالنا مازال في الفران. حيدت لها البابي الومنيوم من بعد ساعه قلت له بالضبط يعني 40 دقيقه. دابا غنخليها يتحمر لي من الفوق وغادي نخرجها بو مونجي. خليكم معايا باش تشوفوا الطبق النهائي ان شاء الله. بهذا الشكل كنقدم لكم طبق النهائي ديال لازان اللي بالفعل اكله يعني سهله بزاف وما كتاخذش الوقت وكتجي لذيذه. كنقدمها لكم بالف هنا. الى ان القاكم ان شاء الله بفيديو جديد وافكار جديده. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. مع السلامه.